السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير. ونهار جديد وفيديو جديد مع جوهرة الدكالة. حنا شفنا هادشي وما كيعجبش وما كيفرحش، ما عجبنيش الحال انا بعدا شخصيا فاش تفرجت في هاد الفيديوهات، حيت هادشي كثر عندنا في السوشيال ميديا بزاف. ما الله يجيب شي حاجة اللي توقف هادشي كامل، باش هادشي ديال المشاكل وهادشي ديال التفاهة ما يبقاش يخرج، هادشي ديال اليوتيوب ولا هادشي ديال التيك توك، حيت هادشي كثر عندنا بزاف، كثر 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 بزاف، وبنادم ما بقاش كيخاف الله. هنا جيت نهضر على هاد السي الطيب وولدو ومرات ولدو وبنته، الناس اللي كتنتقد الطيب والناس اللي كتنتقد يسرى. انا جيت غنقول لكم شهر الغفران وسيدنا رمضان دخل على الناس باش ربي يغفر لكل واحد الذنوب ديالو. ما تبقاوش ظلموا، شوفوا غير الواجهة، شوفوا الواجهة وتظلموا يسرى ولا تظلموا العربي وباه. علاش؟ حيت بين المراة والراجل الله اللي كيعلم، الله اللي كيعلم بين هذوك الناس، واش كنتو عايشين معاهم، واش كنتو عايشين معاهم في الدار ملي كانوا كيديروا فيديوهات وكانوا كيبانوا كيضحكوا وعاجبهم الحال وفرحانين وناشطين، كيجيبوا الحلاوي وكياكلوهم وفرحانين. وملي صيفطت لهم متتبعات تواب وبينوهم هي ويطو وفرحانين. الحاجة الزوينة الحاجة الزوينة كتجبد، والحاجة الخايبة حتى هي راه خاصها تجبد، كلشي خاصو يتجبد. شوفوا الخوت، العواشر هذه التقوم لكم بينكم وبين الله. شفتوا هذوك الناس حنا كاع متبعينهم، كنا كنتفرجوا فيهم، تفرجنا في الفيديو ديال العرس كامل، تفرجنا في الخطوبة، تفرجنا في الفيديوهات ديال الدجاج، تفرجنا في كل شيء. بالنسبة للبنت، البنت كتبان بحال اللي مصدومة. الواقع هذا، وهذا الشيء كاين عندنا، ماشي ما كاينش، كاين هادشي كاين عندنا. كاين الراجل اللي كيجيب شي مرة حتى كيلقى شي مشكل، ولكن الغلط اللي داروا هما ان ملي لقاو المشكل كانوا على المراة يرجعوها في السيمانة الاولى. علاش؟ العيب راه كيبان، ماشي ما كيبانش، ولكن السيمانة الاولى خاص المراة ترجع فيها، ماشي تتحملت المراة قبل ما تحمل. نتوما درتو غلط، ملي كاين عندكم مشكل قبل ما تحمل المراة اجي حبس المراة، خصنا نرجعوها لوالديها، راه شنو كاين وشنو كاين. حتى ديك الساعة القانون كيطبق في حقكم نتوما، ماشي تحملات عاد غادي تلتجئوا للقانون. حنا كنعرفوا القانون وتبارك الله عارفين القانون في البلاد وعارفين هادشي كلشي معروف. يعني قانون اول ما غتقول ليه المراة حمقى، او المراة حمقى تحملات 4 شهور عاد ولات المراة حمقى، هادشي انا ما كيتقبلوش العقل. عرفوا شنو كتقولوا وعرفوا شنو كتخرجوا من فمكم، القانون لا يحمي المغفلون. الله يهديكم الناس. العواشر هذه بالنسبة لمريم كتسبوها وكتعيروها، واش كنتو عايشين معاها؟ وما تبقاوش الناس تحكموا على واحد الناس وانتم ما عايشينش معاهم. راه خلوا الواجهة، راه المراة ملي كتخاصم هي والراجل راه اي كذبه كتحطها. شوفوا الواقع هادشي راه معروف عندنا، الواقع كتحطو كلشي كتحطو، لا اللي كاين ولا اللي ما كاينش خاصها تقولو باش الناس يجيو منها هكا. كذلك ومثال الزوج حتى هو خاصو ضروري حتى هو يقول شي كلمة باش الناس يجيو منه. الله يهديكم هاد الناس، راه ما كنتوش عايشين مع بعضياتهم، راه الذنوب ديالهم غيتقاسموهم. راه ما ساهلش هذاك كتاب الله بنتي اللي كتشديه في يدك، لا انت ولا هما. والله سبحانه وتعالى غير باش تعرفوا الدين ديالنا والوعي ما بقاش كاين الجهل. الله سبحانه وتعالى كيقول لك تحلف بالله كفى، هذاك الشيء ديال القرآن ما خصكش تشدوه وتحلفوا به، ما كاينش في الدين ديالنا. راه وليتو كتاخذوا الدين بالمقلوب. الله يهديكم، الله يهديكم. الدين راه ماشي لعب، الدين راه ماشي لعبه، داك المصحف راه ماشي شي حاجة ديال اللعب. وبالنسبة لختو كتقولوا حكا راه دارت لي، راه حتى حنا الويسات وضروري كيكونوا المشاكل، حتى حنا الويسات وعندنا الويسات، ولكن شوفوا هاد المشاكل راه عادية، شوفوا عادية، ضروري كتمشي، ضروري مشاكل، ضروري هادشي كلشي في المغرب اكثرية عايشين هاد المشاكل. ولكن انا اللي كنأكد عليها وكنقولها لكم، هي بين المراة والراجل الله اللي كيعلم بيناتهم كاملين. كانت عايشه مع دوك الناس ما كان عايش معاهم حتى واحد من هاد الناس، كلشي اللي كيهضروا من داكشي اللي كنشوفوا البنت كتهضر كتشكيو، هما كيشكيو، العلم لله. العلم لله. البنت ديالو كتقولوا راه قبيحه، كاين اللي طبعوه هكا كيبقى يهضر. انا نقولها لكم حتى حنا عايشين هادشي وكنعرفوا كاين. ونقولها لكم واحد الكلمه، وقسما بالله شفتوا هذيك السيدة اللي كتهضر هذه بنت جرايب، والله ما تخافوا منها. بنادم اللي ساكت يا خوتي والله تتخافي منه. الانسان اللي كيكون كيهضر هذاك عمره ما يضرك. الانسان اللي كيكون ساكت والله هذاك تا كتجيك منه الدقة المخيره. وهذه بنت جرايب قسما بالله اخوتي حتى هادشي كاين. شفتوا مريم كتهضر كتهضر كتهضر، ولكن تلقاو قلبها زوين. وبالنسبة سبحان الله العظيم قسما بالله لا السميات ديال مريم كلهم هكا كنعرفهم، كلهم كنعرفهم هكا كيبقاو يهضروا، ولكن راه قلبهم زوين. والانسان اللي كيكون ساكت هذاك راه كتخافي منه، ما كتعرفيش علاش ساكت لك حتى كيضربك شي ضربه خايبة. مازال مريم راه كتهضر كتخرج كتقول كلشي. بالنسبة لها هي راه كتقول كلمة وكترجع للور، ما كتفهمي السيدة واش عادية واش ماشي عادية. العلم لله، العلم لله. انا كنقول العلم لله، ما ندي تقليد حتى شي واحد. والعواشر هادي الا كانت السيدة مع الحماله الله يحسن العوان. الوحم كيحمق، الوحم كيجاهل. شوفوا شفتوا الوحم، وقسما بالله خوتي تا كيحمق. راه الوحم اللي دار راسو في المراة راه كتحماق. راه كاين اللي كيجي الوحم كيجيها على عائلة راجلها وعلى راجلها، اكثريات كيجيهم هكا ديما المراة. راه كاين اللي طلقات كاين اللي تفارقات، ولكن الله يهديكم هاد الناس اللي كتنتقدوا كتسبوا كتعايروا، راه ما تبقاوش تخفوا عليهم وانتم ما عارفينش حقيقتهم. راه كتشوفوا الواجهة، راه كيف ما قالت هي، قالت لك حقا راه الحليب كتشوفوه على الفيديو، ومورا الفيديو كتكون حاجة واحدة اخرى. وحتى دابا راه كتقولوا هضره في الفيديو ومورا الفيديو راه العالم الله شنو كاين. يعني الحقيقة كاينه مورا الفيديو، مورا قدام الفيديو راه كلكم واقيلا كتكذبوا. الله يهديكم ما تبقاوش هاد الناس، الله يجمع الشمل ديالهم. كانت مريضه راه كاين العلاج، كانت شي صحيح الله يشافيها، كانوا ظلموها راه كاين الله اللي غيخلصهم، وكاين القانون، كلشي كاين عندنا في بلادنا الحمد لله. ولكن الظلم راه خايب. الظلم كشوفوا راه تما عندهم بنتهم، عندهم بنتهم. وشوفوا راه قسما بالله اللي كيظلم بنات الناس راه ربي حتى هو كيخلصو. وداكشي اللي كديري لبنات الناس راه كيدار لك لبنتك. كوني على التجريب، كوني على التجريب. هادشي راه كاين. علاش انسان غيبقى يهضر؟ عندهم بنتهم، حتى هما عندهم بنتهم، وكاين الله بيناتهم، الله كيخلص كل واحد. الناس اللي كتبقى تهضر راه ما عارفينش شنو طاري بيناتهم، بين المراة والراجل الله اللي كيعلم. باش تشوفوا الفيديوهات راه الناس بصح الحقيقة راه ما كتبانش. راه ديما الانسان شوفي شحال من وحده عندها الدراري كتبقى تغوت وتضرب ولادها السكتة باش تصور فيديو، دير باش دير فيديو، وهي راه معصبت ضربت ولادها وغوتت على باش يسكتوا باش تصور هي فيديو. وفين هي الحقيقة؟ شوفوا الحقيقة شنو بقى وراها، شنو بقى ورا داك الفيديو، الكواليس ديال داك الفيديو. الله يهديكم هاد الناس، الله يهديكم، اتقوا الله. راه ذنوبهم غيتقاسموهم، ولكن نتوما بينكم وبين الله كتبقاو تاكلوا في فلوس الحرام وكتبقاو تخفوا عليهم وانتوما ما عارفينش شنو واقع بيناتهم. البنت كتبان بصح ما كتبان ماشي عادية، كتبان ماشي عادية. علاش؟ حتى الهضرة ما كتعرفش تهضر. والبنت تبارك الله راه قالت لك خارجه من المدرسة، خرجت من المدرسة وتزوجات راه 23 عام. راه واخا يكونوا عندك المشاكل راه غتهضري، غتقولي المشاكل اللي عندك، ماشي بالمرة كتقولي كلمة ماشي حتى جملة، كلمة وحده وكتحبسي حتى كتكمل ليها ختها. لا، انا اللي كنعرفو طاري اللي المشاكل راه كيهضر قاصح، راه كيهضر على حقه، راه ما كيسكتش، ما كيسكتش واخا يكون الوحم. الوحم راه جاه على عائلة راجل، ما جاهاش باش تهضر في دارهم. الله يهديكم هاد الناس، الله يهديكم الناس. راه كاين شي حوايج باينين، راه والله لا شد شي راجل المراة تكون مريضه. امن واش نقولها لكم، راه كاين اللي جابها في ليلتها لقاها مريضه كطيح رجعها في هذيك الساعة كاع ما شدها. الله يهديكم هاد الناس، راه كلشي عندنا ممكن وكلشي كاين، ما تقولوش شي حاجة ما كايناش، كلشي كاين وكلشي ممكن. وبالنسبة للشيخ ماشي مفروض عليها شيخه باش يتحكم فيها وباش يامرها وباش يهضر هذوك الخرجات، حتى هو الله يهديه. العواشر هادي اتقى الله، الله يهديك. هذيك راه كتبقى مرت ولدك عليك في الاحترام وفي الثقة. حنا معروف علينا مرت الولد الشيخ راه ما كيهضرهاش، حتى عيني راه ما كيشوفش فيها، حتى راسو ما كيهزوش فيها قسما بالله. حنا بعدا عندنا انا الوالد ديالي هكا مرت ولدو عليه في التقار، ولاد ولدو، ولادو اللي ولاد ولدو. دايرهم ولادو، يضربهم ولا يغوت عليهم، ما كتهضروا ما كتكلموا، كتخليه منهم ليهم. علاش؟ حيت هو اللي رباهم. راه حنا عندنا العريسات وكاينين اللي مع والدينا. الله يهديكم هاد الناس، الله يهديكم.